ناشد الله ومحمد وعلي و12 امام المعصومين يخلصنا من هالكتل السياسية والبرلمان يداوم 8 ساعات في الشهر وياخذ 40 مليون ومن عدل يبوقوهن، وهذا الحشد الشعبي نايم على التراب وعايش ميتة من الجوع. نتمنى سخط الله يسخط عليهم ويخلصنا. هم جوا علينا لو هذا حظنا الطايح حظه، قاموا علينا. منين التموا؟ منين جو؟ من حظك يا نصيب. رواتب البرلمان كل يوم نعطي 200 الف كل جلسه. شو تسوي لهم بالتوثيه؟ احنا نناشد المرجعية لطتنا جهاد الكفائي ضد داعش، نريد جهاد الكلاليب والتوازي على البرلمان والكتل السياسية لنخلص منهم بقبة الله يخلصنا. ما بيحسوك حجي. انا يحسوني، شو اسوي لي يا موت؟ احنا وياك، احنا وياك حجي. انت وين تلقينا الاخذون؟ يابا انا موت نفسي بيدي، ما اخاف انا من الموت. انا احفر قبره بيدي، ما اخاف أنا. الحجي ناكل 30 شهيد. يا 30 60 عمي، والله عندي كل شيء، لا اخ ولا ترى اخوانا راح.